السلام عليكم، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير داخل المغرب وخارج المغرب. نتمنىكم تكونوا في صحة جيدة إن شاء الله ودوزتوا العيد في أحسن الحال وأحسن الأحوال يا رب. اليوم جبت لكم هذه الوصفة اللي جربتها وتنشكر شكر خاص لا فاطمة اللي أعطتني هذه الوصفة هذه اللي هي تتعالج الحساسية وكذلك ضيق التنفس والكحة والبرد. يعني غزالة غزالة غزالة، والنتيجة ديالها راه تتبان غير في يومين 3 ايام تتبداو تحسوا بواحد التحسن. اللي عنده الصدر عامر، اللي عنده الكحة، كذلك اللي عنده الحساسية، راكم عارفين الحساسية جات مجهدة هذا العام لمونا فصل الربيع. الله يشفينا ويشفي جميع مرضى المسلمين يا ربي. وهذا الوصفة هذه بغيناها تكون صدقة جارية، يعني ما تبخلوش على حتى شي واحد اللي طلبها عطيوها ليه. وان شاء الله غادي نحط لكم الرقم ديال الحاجة فاطمة، غنحطها لكم في صندوق الوصف. اللي بغى يتواصل معاها راها مستعدة، يعني مرحبا بأي واحد يتواصل معاها. كيف ما تتشوفوا الوصفة هي عندي هنايا فليو، راكم عارفين فليو تيكون موجود. الا بغيتو تجيبوه خضر وتسروه وديروه في واحد القرعه وتحتفظوا به. كيف ما قلت لكم، بغيتو تاخذوه خضر وتيبسوه، وبغيتو تخليوه زعما تاخذوه هكاك يابس. يعني كل حاجه من هذه الوصفه فيها 2 دراهم ونص. هنا عندي كذلك اللويزه، ما كاينش اللي ما تعرفش اللويزه حتى هي منها 2 دراهم ونص. كذلك عندي هنا الكمون الصوفي، الكمون الصوفي حتى هو تناخذو منه 2 دراهم ونص. يعني اي حاجه وريتكم راه فيها 2 دراهم ونص، يعني 50 ريال ضروري هاد 2 دراهم ونص. بالنسبه هنا عندي الزعتر حتى هو كذلك 2 دراهم ونص. انا راه درت لكم غير شويه هنايا في الزليفات ومحتفظه بالكميه الاخرى، لانني كلهم غادي نقيهم من دوك العويدات باش غادي نجمعهم يتطحنوا ليا. كيف ما شفتوا هنايا عندي الزعتر. هنا عندي الخزامه غير ديك العاديه، ماشي الخزامه الزرقاء، غير الخزامه العاديه حتى هي تنجيبوا منها 2 دراهم ونص. بالنسبه لهنا عندي الكمون البلدي. الكمون البلدي راه معروف تنطيبوا به. هنا تا هو محتاجين فيه واحد 2 دراهم ونص ديال الكمون البلدي. هادشي كلشي خصو يتنقى. كذلك عندي هنا الحبه السوداء اللي هي السانوش، حتى هي منها 2 دراهم ونص. راه كما قلت لكم راني محافظه على الكميه الاخرى. بالنسبه اللي عنده تيعبر عند العطار 2 دراهم ونص. بالنسبه انا كانت عندي الحبه السوداء، يعني ديتها معايا عبر ليا 2 دراهم ونص والباقي خبيته. بالنسبه هنا للزنجبيل اللي هو سكينجبير، اللي هو عواد سكينجبير القاصح، خديته انا كان عندي، يعني كان مطحون على اليد وخديت منه، عبرت منه 2 دراهم ونص. بالنسبه اللي ما عندوش راه غادي ياخد من عند العطار كل شيء. بالنسبه للسكينجبير اللي هو الزنجبيل راه ما غاديش يعطيكم 2 دراهم ونص، ضروري غديروا ربعه صغيره ويطحنها لكم وياخد لكم ديك الساعات منها 2 دراهم ونص. كيف ما تتشوفوا هاد العناصر كامله غادي نشدوها، غنحيدوا غير السكينجبير لانه مطحون. غادي نحيدوا السكينجبير مطحون وغادي نشدوا هاد العناصر كامله، غادي نقيوهم من دوك العويدات وغادي نجمعوهم في واحد البلاستيكه. بالنسبه اللي عنده يعني الماكينه اللي تطحن هادشي ديال العشوب في الدار يطحن ويغربلهم. بالنسبه اللي ما عندوش يديهم عند العطار ويطحنهم ليه مزيان، ومنين يجيبهم يغربلهم. بقاو مع الوصفه الاخير باش منين غادي نطحنهم غادي نوريكم الشكل ديالهم كيفاش داير، ونكمل معكم الطريقه كيفاش غادي نستعملهم. ما تمشيو فين.
ورجعت معكم مرة تانية بعد ما طحنت العشوب ديالي كيف ما تشوفوا. تنديروهم في واحد الشبكة ولا غربال، تنغربلوهم كاملين كيف ما تشوفوا. هاد البقايا هذا اللي تيبقى يعني تنحيدوه وتنحتفظوا بهذاك الشيء اللي غربلنا. ضروري خاصهم يتطحنوا مزيان مزيان وتغربلوهم، وضروري تضيفوهم في واحد القرعه ديال الزاج. هانتوما كيف ما تشوفوا تبارك الله راه تيخرجوا كميه لا باس بها، يعني كميه يعني قرعه ديال الدجاج. انا درتهم في هذيك القرعه ديال الكونفيتير الكبيره، يعني عمروا لي حتى الفوق. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالهم كيف ما قلت لكم، غادي نديروهم في قرعه ديال الزاج كبيره، غادي نحتفظوا بهم في واحد البلاصه اللي هي تكون سخونه باش يبقاو دائما محافظين على واحد درجه الحراره باش ما يغملوا لينا ما حتى شي حاجه. ما ديروهمش في شي بلاصه بارده، ضروري حطوهم في شي بلاصه عندكم تكون دافيه. اكثريه دابا الحال سخون، تبقى في ديك البلاصه دافيه باش ما يخسروا ما حتى شي حاجه. وسدوا العلاقه مزيان. والطريقه استعمال غادي نبقاو نستعملوهم كل ليله، يعني لو بقيت اللي صافي غادي نبغيو نعسو غادي نوجدوا الوصفه. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالها كيف ما تشوفوا، ها هما درتهم في القرعه ديال الزاج. عندي هنا كاس ديال الماء. كاس الماء يكون دافي، يعني يكون سخون شي شويه. غادي نهزو واحد المعلقه صغيره، يعني خذوا معلقه صغيره، ما تاخذوش يعني اكثر من يعني الحجم اللي انا عطيتكم ضروري. المهم معلقه صغيره مسحوها شي شويه من الفوق، يعني ما تخليوهاش عامره بزاف. وغادي تضيفوها على داك الكاس ديال الماء اللي دافي. بغيتو ديروا كاس الماء دافي، بغيتو ديروا كاس ديال الحليب، بغيتو ديروا كاس ديال اتاي. انا فضلت الوصفه تنديرها في كاس ديال الماء، يعني حاليا راني باقا متبعاها وعطاتني نتيجه زوينه، وقلت ما نبخلش على المتتبعين ديالي. الله يشافيكم ويشافي جميع مرضى المسلمين. وبالنسبه هنا عندي في القرعه عندي العسل الحر. ضروري العسل يكون حر، هو اللي غادي نحليو به هاد العشوب هادو، لان راكم عارفين العسل الحر حتى هو زوين وصحي، ولا منى لا تتعرفوا شي حد يعني سايقين فيه تاخدوه من عنده. صافي تنضيفوا معلقه ديال العسل الحر على هاد الكاس ديال الماء دافي. كيف ما قلت لكم انا خديت غير الماء دافي، وغادي نضيفوا ديك المعلقه ديال العشوب وغادي نشربوها وغادي نعسو وغادي نتبعوها مده 7 ايام. 7 ايام راه غادي تبان لكم النتيجه. ما بانت لكمش النتيجه كملوا واحد يومين وحبسوا، وراه ما تيوقع لهم حتى شي حاجه. منين تحسوا براسكم ولا وليداتكم ولا اي واحد قريب لكم فيه يعني ضربوا البرد، تزمت ليه صدرو يعني الحساسيه وهذا، يعني ياخذ هاد الوصفه هادي راه فعاله. والنتيجه ديالها كيف ما قلت لكم راه تتبان. حنا بغينا غير رحمه الوالدين وتعم الفائده للجميع. وتبارك الله عليكم وما سخيتش بكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد في وصفات جداد. وكيف ما قلت لكم ان شاء الله غادي نخلي لكم الرقم ديال الحاجه فاطمه، غنخليها لكم في صندوق الوصف اللي بغى يتواصل معها، لان عندها بزاف ديال الوصفات وبزاف ديال الافكار. وان شاء الله راه غادي نشارك معكم يعني اي حاجه درتها. وتبارك الله عليكم ونتلاقاو في فيديو جديد. ما سخيتش بكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.